صباح الخير. دابا ان شاء الله غادي نصوبوا الرفيسه وغنشاركها معكم ان شاء الله هنايا في فاس. غادي مادام دابا تجمعنا حنا خوت وهذا نديرو نتغداو بالرفيسه، غادي ان شاء الله نشاركوها معكم ونشوفوا واحد اختي كتصوبها زوينه. يلا بسم الله. شنو غادي نديرو؟ نديرو دجاج. عندنا هنا الدجاجة والبصله والعطريه اللي هي سكنجبير والبزار والخرقوم والمساخن، الثومه، الملحه. عندي هنايا الزيت بلديه، عندنا هنايا شوية ديال قزبر ومعدنوس. بسم الله. يلا، انت هنا درتي الثومه، دابا درتي قزبر ومعدنوس. كان عبرتي في المعلقة احسن ولا لا؟ باش نعرفوا شحال قياس، غير المبتدئات. قول معلقه ياك؟ معلقه كبيرة. معلقه كبيرة. ديري البزار، لا سكنجبير. يلا سير. البزار، شوية ديال الزيت، شوية ديال المساخن. هادشي غير في الاول اللي غنقارنو بهم الدجاجة، ومن بعد عاد نعاود نزيدو. جوج معالق صغار. يلا دابا صوبي شوية د الماء ياك؟ غير باش تسرحي داك العطريه. كتقارني الدجاجة هي الاولى، الدجاج ياك؟ تقارنيه مزيان. الدجاج غير رومي اللي درنا هاد النهار. وهذا ملي كتبزري عليه الرومي كيجي لذيذ. تبارك الله. دابا نخليوك حتى تنكملوا المرحلة الثانية. دابا غديري البصله ياك؟ البصله كديريها من التحت ولا غتشحريها ولا شنو؟ اي، غادي نشحروها. وما حنا تنشوفوا نتبعوا معاك. انا راه ديما تيشكروا الرفيسه ديالك. انا راه ما تنعرف لهاش مزيان، وانت تبارك الله تعلمتي لها مزيان حيت كتصوبيها ساعة ساعة. نديرو لها حتى هي نشرملوها، حتى هي تشرمل باش شوية معلقه صغيرة سكنجبير، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال الابزار. ندير داكشي عيني ميزان، شوية د الملحة عاوتاني حتى هي مسخن. شنو هذيك؟ مسخن غير شوية، معلقه صغيرة. نص كاس الزيت بلدي ونص كاس الزيت الرومية. كاس العنبه. نخلط صافي ونحركوها باش حتى هي تلبى. هي تلبى. نسيتيها. نسيت، ما قطعتهاش. البصله كتقطعيها. هكا مشنفه باش تبان. حيت الا قطعتيها رقيقه غادي تذوب ما تبانش. غتشوفها بالصبار. عاد كنديرو ديك الدجاجة هكا. صافي. شوية ديال ديك المنشل، ديك المريقه ديالها. صافي، كنديروها تشحر. صافي، كدير شحال. هانتي. هادو ما مسمن ياك ديال الرفيسه، دوسيهم هنايا يرتاحوا شوية وعاد تخدمي بهم. كلشي كيعرف يصوب المسمن ديال الرفيسه، ولكن ديال الدار كيكونوا احسن من ديال، احسن الا شريتيهم ما كتعرفيش باش مصوبين. العدسة انت حطيتيها هنا حتى هي باش توجديها، ونكملوا ان شاء الله. ديري دابا الحلبة بوحدها. حيت كاين اللي ما تبغيش مع المسألة، اللي كيبغيها بوحدها. ممكن كديرها ملي تصبيها ديرها في الزليفات عاوتاني، صافي. حيت شفتهم السوق قالوا لك ما ديرش لينا الحلبة مع مع البنات ما تيبغيوش الحلبه. هادي العدسة غسلتيها؟ العدس مغسوله. كنتي فزكتيها وغسلتيها دابا مزيان، وغديرها مع هذيك الثومه وهاد العطريه كي حطاها، حيت ساعة ساعة كتزيديها. حيت ديك العطريه غادي نديروها مازال العدس، وغادي ندير لها مازال هذا الحلبه. دابا غير غادي نفزكوها، ملي نبغيو نطيبوها غادي نهزو المرقه من الطنجره. احنا نتبعو معاك. وحنا نتبعو، نتوما تتبعو. دابا بعثوا لك تسرحي الملاوي. تبارك الله عليك. هما هنايا بوقتهم، راه حيت عندك مقلة كبيرة واخا درتيهم كبار. هادشي هانتي كتزيديه شوية بشويه. نتوما والمساخن مازال غتزيديهم ياك قلتي لي؟ مازال غنزيدو حتى نحيدو الدجاجة باش نشوفو شنو كاين. ايوا تبارك الله عليك. نديرو السمن ونديرو تديري وحده فوق وحده. باش كيجيو ساهلين. واخا نتوما في فاس هنا عندكم داك التريد كيتباع زوين. دابا تشحرتيها. ما طايب باش ما تنزلناش البصله. الا درتي الماء طايب شنو؟ باش ما تنزلش البصله، الا درتي الماء بارد كتنزل كتهرب، هذه كتبقى شاده راسها. انت غادي تشوف. دابا درتي الماء طايب. الماء طايب، ندير الماء اللي غادي ما نبقاش نزيد الماء باش ما تسولش عندي. هانتي. باتول كتصوب الملاوي. هانتي درنا لها الماء. المليق صافي اللي لا غيقد عليها ولا لا غادي تزيدي كتزيدي. ايه، ملي كنخرجوا الدجاجة تنعاود الا خصتنا المرقه نزيدو ديك الساعات، كنزيدو السمينه نسينا ما حطيناهاش. باتول شفتك سرحتي الملاوي. ها هي. تبارك الله عليك، انت اختصاصيه في الملاوي. هادي كنزيدو العدس. كتزيدي العدس. هادي العدس بلديه، هي اللي كتجي زوينه. ولكن تقدر دير حتى الاخرى. ايه، حسب الذوق كل واحد. على حسب الذوق كل واحد. تبارك الله عليك. هذه الحلبة هذه كطيب في الكاسرون. وفين هي الثومه اللي نتوما ما نديروهاش عندنا مع هاد باش ما تنزل، باش ما تهراش تتلف، باش تبقى صاينه تزوقي بها. صافي، كنديرو هكا وكنشدو عليها صافي الدجاج. بسم الله. دابا قربت توجد ياك مليكة؟ قربت توجد. كديري السمن. ايوا، تبتلي باش يبقى المجهد. تبارك الله، السمن مصوب على اليد. نشوف، تبارك الله على السمن. صافي، وكنهزو المرقه اللي غادي نديرو بها الحلبه. سلقناها في الماء، دابا نديرو لها هاد المرقه هادي. كتزيدي المريقه على الحلبه. باش تيتبت الحلبه. هانتي نديرو لها المرقه ديالها صافي. صافي، دابا واحد شوية طيب الدجاجة غتحيديها. كنلوحو هاد الثومه هادي باش ما تعجناش حتى بعد درناها. نزيدو شوية ديال هذا. نزيدو هذا. مساخن. نزيدو معلقه كبيرة اخرى د المساخن. صافي، هذه هي النهاية ديالهم. تبارك الله عليك. صافي. صافي، دابا. وجداتهم باتول ياك اختي، حتى هي اختي مسكينه تبارك الله اختصاصي في هادشي، وحتى انت مليكة كتصوبيهم زوينين. دابا كتقطعيهم ياك؟ كاين اللي كيبغيهم هكا مزيان، وكاين اللي كنوريك واحد الشكل اخر prestige. كتقطعيهم طوال. سير بحال شكل سباكيتي غليظة شويه. هادو دابا شتي كي دايرين؟ هادو بلديين. طايبين مزيان. تقطيعه بلديه. داك الشرفيه. المهم العائلة كلها فنانة تبارك الله. صافا مليكة كلشي واجد. دابا رديتيه هنا كيفور. ايوا صافي دابا غتصبي. غادي نصب. دابا كديري شوية د المرقه القصريه ياك؟ باش هذيك الدخلاني. صافي انت كتحطي وانت كتصبي ياك؟ ايوا صافي نخليك تكملي. انت هذا وكتحطي عاوتاني كوس كوحطه تسخن. طيب شوية عليه. سخون هذا الشيء. تبارك الله عليك ريحتها عاطيه. انت تعلمتي لها في المحمدية مزيان تبارك الله، كتجيك داك الشرفيه. ايوا هذه هي اللي تصلح في هذا البرد. المهم هكاك حتى المهم هكا حتى تنساليوها كلها تسقيه بيضاء. تبارك الله الرفيسه ديالنا وجدات، دابا غناكلوها حنا خوت العائلة تبارك الله. ايوا المهم راه جات منها ما كان، لان هاد اختي كتديرها داك الشرفيه، ها هي بلديه ما فيهاش ماشي بريستيج ولا شي حاجة، ولكن هي راه كتصوبها بريستيج، كتصوبها مزوقه كما بغاوها كتصوبها ليهم، راه كدير الكوموندات. هي معايا في المحمدية، انا دابا غيجينا ضياف. ايوا بالصحة والراحة، مرة اخرى ان شاء الله. وصلنا لنهاية الحلقة، كنتمنى تكون نالت إعجابكم. ما تنساوش تشاركونا بصور تطبيقاتكم على المواقع الرسمية للقناة، وكذلك مشاركة المحتوى مع الأصدقاء والاشتراك بالنسبة للزوار الجدد والضغط على الجرس لتتوصلون بكل ما هو جديد على قناة سيدة الدار. وإلى اللقاء.